بسم الله الرحمن الرحيم. متتبعي قناة خراز عبد القادر، مرحبا بكم. تنتلاقاو من جديد في حلقة جديده. ايوا هذه شهرين بس ولا تقريبا اكثر من شهرين ياك، بس على مباريات ديال كاس افريقيا وذاك الكاس المشؤوم اللي داتو السنغال وبديك الطريقة باش خداتو، اللي حنا كنا ما كناش راضيين، ما كناش قابلين، وتنقولوا اللهم هذا منكر. ولكن الجامعة الملكية لكرة القدم وعلى راسها السي القجع، هذا القجع، هذا الراجل الظاهره، والله الا ظاهره في المغرب. هذا الراجل بقى شاد في هذه القضية هذه وعرضها على المحكمة الدوليه، وعرضها على المحكمة الدولية وربحنا، تبين بان حنا اصحاب الحق ورجعنا الكاس اللي مشى لينا، كاس افريقيا. الحقيقة بانه المغاربة ساقوا الخبار، ولكن جات مع رمضان وبقيت تنعقل، والبارح كان نهار ممطر. هادشي اللي عطى الله، والله ما الحمد على اي حال. وهذه افريقيا حنا فيها، خصنا نصبروا، هادشي كتبونا الله، ما عندنا ما نديرو. الحلقة ديالنا اليوم، هاد الحلقة ديالنا فيها واحد الافادة مزيانه لبعض النساء. انتم غتسمعوها، سمعوها العيالات، العيالات سمعوا مزيان، النساء سمعوا مزيان. هاد القضية هادي تنهضر على المتزوجات، سمعوا مزيان. واحد السيد كان تاجر، ولكن التجارة ديالو اشنا هي؟ كان تيمشي الوقت اللي كان عرفتوا في بداية التسعينات والثمانينات وداك الشيء، كانوا الناس تيمشيو بزاف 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 للسبته ومليليا، تيجيبوا ما نسميه بال contrebande، تيجيبوا داك التراباندو كما تيقولوا في الشمال، تيجيبوا ال contrebande، تيجيبوا الريحه، تيجيبوا الفروماج، تيجيبوا الكساوي، تيجيبوا الشوكولات ماروخا، تيجيبوا بزاف ديال الحوايج، وكانوا الناس تيبيعوهم. وباقي الان ديك العمليات تيدار، واخا هما بواحد الطريقة ماشي كما كانت بكري، قليله. وباقي بعض الدكاكين الان اللي تلقاو فيهم داك الشيء، بحال في القصر الكبير في طنجه، في الرباط، كاين دكاكين اللي تيبيعوا لك السلعة ديال سبته وديال مليليه وكذا وكذا وكذا. حتى لا باعوها راه ماشي حرام وماشي ممنوع، لان هذيك راه بلادنا، هذيك سبته ديالنا ومليليه ديالنا. الا دخلوا جابوا داك الشيء يجيبوه ويبيعوه وتيبيعوه، راك شوف القصر الكبير تيبيعوه، الدنيا هانيه. هاد السيد كان تيتاجر في هاد المواد هادو وتيبيع ويشري معاهم، تيبيع ويشري فيهم ديما ديما. عنده جوج وليدات ومزوج، حتى كتب ليه الله برد ومات. مات ذاك الرجل، بقات مراته، ولكن مراته كان علمها رجلها اشنو دير، وكان علمها رجلها ديك الخدمة. هنا اللي بغيت نهضر مع العيالات المتزوجات هنا، وهذا هو لب الموضوع وجوهر الموضوع. اي امراة خصها تعرف الخدمة ديال راجلها، كان موظفا او تاجرا او كذا او كذا، خصها تعرف شنو هي خدمته، شنو هي خدمته. انا تنشوف بعض العيالات، شفتهم في فاس، شفتهم في قصر كبير، شفتهم في كازا. كاين بزاف العيالات اللي راجلها عنده حانوت بيع وشراي، بيع وشراي، تكون ديال الحمص ولا ديال الثوب ولا ديال ما عرفتك شي، بيع وشراي. وتتلقى الراجل من تيمشي يصلي تتبقى مراتو راه، ولكن ما تتقولش الناس بلاتي راه مشى يصلي، تتقول شنو بغيتي، وتتبيع وتشري معاك، تتبيع وتشري معاك. اي راجل معلمها الحرفة. وخص المراة، واجب على المراة المتزوجة تعرف شنو هو العمل ديال راجلها، ولو يكون موظف ولا يكون راجل في التعليم. انا نقول راجل في التعليم، معلم. شوفي انا مدرسه وسميت المدير والدراري اللي تيقري وكذا وكذا، وعارفين l'emploi du temps ديالو واستعمال الزمن، فوقاش تيكون نهار السبت، نهار الاحد وكذا وكذا، تيكون في راسك، يكون في راسك، يكون عامر في راسك. ماشي الله يحفظ راجل تيموت تقول المراة فين خدام راجلك؟ راه تيخدم في البلديه. واش من service؟ اش من مصلحة؟ وما عرفت البلدية وصافي. عندهم اربعة الدراري، تقول لك ما عرفت البلدية وصافي. فين خدام راجلك؟ وفي العماله. كاين اللي كاع في البوليس، تسول تقول راجلك فين خدام؟ في البوليس. البوليس ديال الكسوة مثلا، هو في شي commissariat ولا في ال commissariat الكبيره، الله انا تيلبس حوايجو تيمشي، ما تعرفوا فين تيمشي، ما عرفت حتى شي حاجة. كاين المراة تاجر عنده دكان كبير، ما عارفه هذيك التجارة ديالو حتى حاجة، ما عارفه والو، ما قال لها والو، ما عارفه والو. الا جات عنده يعيط عليها باش يمشي يصلي مثلا، نمشي يخرج او يمرض، الا كتب الله تيتسد الحانوت. الا مشى غيصلي وخلاها جالسة، ما تعرف ما دير سيدي التاجر، انا ما عارفه والو سيدي، ما معلمها حتى حاجة، ما معلمها حتى حاجة. في اوروبا راكم تتشوفوهم في المقاهي، في ال pâtisserie ات، في دار الراجل مع مرته، كتف على الكتف، كتف على الكتف، بجوج خدامين. حنا ما طلبناش بالمراة تخرج من الدار تمشي تخدم مع راجلها، ولا غير عارفين خدمته، عارفين خدمته واش تيدير، وباش لا مات نقول مثلا في التجارة وتعرفي تمشي ديك التجاره. الا ما تعرفي اش كان تيدير واشنو، ولا سولوك ما بقاش نقول الله اعلم، انا حاضر غير الدار والدراري، الله اعلم، الله اعلم، الله اعلم، ما عارف حتى شي حاجه. وبزاف العيالات دابا هما تيصنتوا ليا وغادي يقول لكم انا الصراحة عنده الصح، انا راجلي في المحكمه، كم تعرفوا فاش في المحكمه، انا غادي للمحكمه، نجي للمحكمه، انا غادي لل commissariat، نجي لل commissariat، انا غادي هنا ما تندخلش لي، انا ما تقول لك ما تندخلش لي انا في داكشي ديالو، ما عارف عليه والو. هذا غلط، هذا غلط، هذا غلط. كاين راجل اللي مراة راجلها تاجر عنده محلات ديال التجاره، ما عارفه والو، وتتيموت تيبقاو ينقصوا عليها والدولة ديالها، وهذا هي حاله ما عارفه والو، راجلها ما علمها والو. هذا الراجل لا، هذا الراجل تنعاود لكم على هذه القصة هذه، خلى مرته كان تعرف هذيك الحرفة، وتا هي تتخدم معاه وتتعاونوا. هاي حتى هي تيجيب السلعة تتسلف العيالات وتسلف هذه وتدير هذه، وحده مصرية على الفروماج وحده مصرية على كذا، عارفه هذيك الحرفة. لما مات الراجل وخلاها مع امها، واخا خلى ليها دارها ولكن بقات ليها امها هي الله يرحمه. السيدة ما جلساتش، ما جلساتش، والراجل كان مات في حادثه سير، حادثه سير، والمراة ما جلساتش، تحركات، دارت المحامي ديالها باش يتبع القضية ديال الراجل المتوفي كما قلت لكم في حادثه سير. والمراة ناضت تحزمات ولا تخدم على وليداتها جوج، ولا تمشي حتى هي عاوتاني السبته ومليليه كما كان راجلها، تمشي للشمال، نقولوا الشمال، تمشي وتجيب حتى هي ذاك المواد وهذا ديال ال contrebande والحوايج والثوب وكذا وكذا وكذا، حتى تيقولوا بانها كانت اكثر من راجلها في البيع والشراء، والسلعه اللي تجيب اكثر من راجلها، وخدامه مزيان. وكنت نشوف دوك العيالات تيسافروا معنا بزاف في ذاك ال car، وما كانش كيجي من الليل مساكن غير تركبوا ناعسين، لما تيدخلوا السبته وكان داك الزحام ديال السبته اللي عقلتو، والعياد مخرجين داك الشيء من السبته، وكان تيركبوا مساكن في الكيران وغادا لمراكش، غادا لجديده، كل وحدين فين غاديين بديك السلعة هذيك. وكان دوك العيالات وحنا كنا تنسلموا على بعض، aller-retour غادي نجي غادي نجي، تنعرفوهم، تعرفوا حتى مول ال car تيعرفنا، مول ال car تيعرفنا، تنعرفوا هذا ال car ديال فانتا، هذا ال car ديال واحد العياشي، هذا ال car ديال كذا، تنعرفوا حتى دوك الكريسونات اللي معاهم داك الشيء، حتى دوك العيالات تنعرفوهم، لاباس الحاج، لاباس فلانه، لاباس فلانه. وكانوا تيجي، وكانوا رجال حتى هما تيتقداو تيمشيو، وكانوا هذوك الرجال عندهم علاقة بدوك العيالات، معروفين بعضياتهم، معروفين، واخا هو ماشي راجلها حتى هو بياع شراي، تيعرفوا تيساعدوا راسهم بعضياتهم فاش يدخلوا السبته، ويعاونوا بعضياتهم فاش يخرجوا الحوايج. كانت هكا العلاقة ديالهم بعضياتهم. وكانوا اغلبية تينعسوا في المحطه، وكانوا شي وحدين كاريين، كاينين في مارتين وكاينين في تطوان، عندهم كاريين هي تتبقوا اربعة خمسة تيكريو من تيحطوا السلعة وتيبغيو يباتوا يومين تما ولا شي حاجه، والاخرين مساكن تيباتوا في المحطه. تلقى محطة تطوان تكون عامرة بهم العيال تيستناو ال car، حاطين السلعة ديالهم وداك الشيء. وهاد المراة هذه تعرفت مع واحد السيد حتى هو بيع شراي، حتى هو كان تعرف راجلها، ولما عرفها مرت من هي وراجلها كان صاحبو وداك الشيء، بقى تيساعدها، ولا تيتقداو تيدخلوا هو وياها السبته، وما تيخرجوا هي وياها من السبته ويديو السلعة وداك الشيء. هو كان تيدي السلعة لمراكش وهي تتربطها سلعه، ولات علاقة بيناتهم. بعض المرات تتمرض تقول لي شوف انا ما غنمشيش، جيب لي معاك كذا وكذا وكذا وكذا، تيسخر تيجيب لك هذاك الشيء، بيناتهم الحساب. ومتى تمشي بعض المرات هو تيقول لها عندي الشغل، تمشي تقدى لي حتى هو. ولات عندهم واحد العلاقة بيناتهم مزيانه، غادي مزيان مزيان مزيان. ومع المدة واحد 3 سنوات ديك العلاقه، هو طلق مراتو وطلق مراتو، ديك العلاقة مشات بهم هما الاتجاه ديال الخليله، ديال غادي في اتجاه ديال الزواج، ولاو تيهضروا على هادشي باش غيتزوجوا هو وياها. ولات السيدة عندها علاقة به وداك الشيء، وتيجي عند دارهم عند امها، تيدخل عند امها وتيجلس، بعد ما تيبات عندهم في الدار تيمشي كذا وكذا وهذا وهذا. تيوجدوا السيدة تتقول ليه انا بلاتي بلاتي كبروا الدراري، بلاتي حتى l'assurance ديال راجلي وفرج الله وكذا وكذا. هنا مع الوقت المراة شدت l'assurance ديال الراجل، والراجل خدات l'assurance شويه، شدت فلوس ما اكثر من 30 مليون شدت الراجل اللي مات. السيد بقى قال لها ودي انا كون سعفتيني. مراكش تكبر ومراكش كذا كذا، ولاو تما ديري شي قهوه، ديري شي مشروع، ديري كذا. انتم عندكم انا ما عندك ما ديريش، غديري دار، انت ساكنة مع امك، الراجل مخلي لك دار كذا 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 كذا. لانها كانت مرة مرة تمشي معاه حتى لمراكش، تمشي معاه وتتشوف وتتجي وكذا وتعرف على البلاد وداك الشيء. واتفقت معاه، قالت لي ايه حتى هذا حل، حتى هذا حل، شوف ليا الا بالك شي حاجة في مراكش. قال لي غنشوف شي محل ديال البيع والشراء، نشوف شي كراج كبير في شي مرآب، يكون شي بلاصة فيها سوق او فيها كذا او فيها كذا او فيها كذا. اتفقوا على هذا الشيء هذا. من بعد جا عندها قال لها راه لقيت واحد السوق تبنى كبير وفيه سكن عمارات وفيه حوانت وفيه كذا كذا، غيكون بحال جامع الفنا، ولكن خصك تمشي تشوف فيه، خصك تمشي تشوف فيه. قالت لي واخا. داروا واحد النهار مشاو تما لمراكش، وهي ما كانت تمشي تما بعض المرات، كانت تتبات معها تما في مراكش، لان كما قلت لكم كانوا في طريق الزواج ولات خليله ديالو. مشى وجا واحد السيد عيط عليه، وجا السيد واتصل به، قال لي بغينا نشوفوا. دار واحد الساحة مبنية فيها بنايات باقي جداد وداك الشيء، وشي حوانت بداو خدامين وداك الشيء، وقال لها هاد البلاصة عندها مستقبل، وقال لها السيد ها هو اللي مكلف بهاد العمارة وهاد الشيء. جا داك السيد اللي عنده دوك الكراجات تحت ديك العمارة، وشافت واحد الكراج كبير، قال لها اشترك في هذا ما هذا. اتفقوا مع السيد واتفقوا معاه بانه غادي ياخذوه بشي 25 مليون، 25 مليون. تم الاتفاق، جات حالتها المراة. السيد تيقول له ودي انا الوريقات والمسائل كلها كما قال السيد الاخر راه يكون سميت السيدة والفلوس ديال السيدة راه ماشي ديالي، الله يعطيك الصحة باش نكونوا مثبتين، راه هذه الجوجه ديالي. قال ليه الجوجه ديالي مراتي، ولكن هادشي غيكون في سميتها، وعقلوا على هاد مراتي في غتخرجهم. السيد ولا تيجيب لها الوراق، تيقول لها هادي راه الوراق باش نعمروا الملكية، هادي باش نعطيوها لل notaire، هادي باش كذا، هادي باش تعطى، هادي راه عطاوها لي غير باش تسنيها، هادي باش ديري. السيد عنده واحد الثقة عمياء فيه، ثقة عمياء، ولا تتعطيه الفلوس. تيقول لها اربيه بعدا نعطيهم واحد، نسبقوا لي قال لك 10 مليون، انا نسبقوا لي كذا كذا، حتى وصل السيد 30 مليون. السيدة عطات 30 مليون، وكل ساعة تيقول لي راه مصابو، راه غيديروا دابا، بغاو باش هذاك الملك راه فيه بزاف د الحوانت، بغاو يحيدوا الحانوت ديالك بوحدو، بغاو يديروا كل واحد من تيتشرى تيتسناو الاخرين تا هما يتباعوا. بدا عليها بالتماطل والتسويف، عمد الى تسويفها. والتسويف هو تيبقى يقول واحد غنكون هاني حتى الغدا، شوف تتعاود ترجع عندي تا كذا تا بقى عليها بالتسويف. السيدة بدات دخلت معاه في شوية شوية ديال المشاكل، وتتقول لي فلوس طلقناها والوراق انا تتجيب لي تنسني لك، انا مرا ما قارياش ولكن تنسني لك، ها انت تبين لي سميتي وتتبين لي كلشي ديالي، وحنا هاد الحاجة ما غناخذوش، حنا دفعنا فلوس غير بلاتي عليك، ما ديري شيء، السيد هذا هو غنعيط عليه يجي حتى لهنا، تاع داك السيد تيجي يقول لا لا راه حنا بعنا لك، راه حنا معقولين، راه ماشي نلعب هذا، وانت هذا راجلك هو يقول لك بعنا لك في سميتك، حنا راه كذا كذا كذا. تيثبتوا فيها وداك خينا، ولكن هذاك الشيطان. المراة بدات تتعصب عليه. هو واحد الوقت قال لها شوفي، انا تنمشي لمراكش راكب وتنجي راكب، وحنا وياك تنمشيو نجيبو السلعة من تطوان وتنديرو، خصنا شي طوموبيل، خصك تشوفي لي شي طوموبيل، انت راه باقي الفلوس ديال الراجل وكذا وكذا وكذا، عاوني نشري شي طوموبيل. المراة عارفه هو عندها فلوس الراجل، وعارفه هي جامعه هي الفلوس اللي خلى لها راجلها، وهي تتخدم اكثر منه، هو رجل تيسكر وتيكمي ومطلق وداك الشيء، هي لا جامعه راسها. شرات ليه طوموبيل، شرات ليه طوموبيل، وبقى تيمشي هو وياها الناظور، ويمشي هو وياها سبته، ويمشي هو وياها لتطوان ويجيبوا السلعة. السيدة وقعت وصلت لواحد الحد ديال ولا صداع بيناتهم، وهذا الصداع كان تيكون بحضور الام ديالها، تيكون هما جالسين تيبقاو يتغاوتوا، واش دابا شوف حنا داخلين دابا في عام ونص وباقي ما درنا والو، وحنا كنا ردينا غير فلوسنا، ما خصنا لا حانوت لا والو، ما خصنا لا كذا لا كذا. هو تيثبتها وتيقول لها من جهة اخرى اجي بعدا نديروا الكاغيط ديالنا، اجي بعدا نديروا الكاغيط ديالنا، اجي نديروا بعدا غير فاتحة. جاب واحد النهار غفلها هو يجيب لها الطلبة ودخلوا للدار. قال لهم ودي قال لها وجدي الطلبه، وجدي راسك، غنجيبوا الطلبه، نديروا بعدا غير الفاتحه، غير الفاتحة بما صابنا الكاغيط. انت ما بغيتيش دابا تقولي بلاتي، ما بغيتيش الكاغيط دابا، بلاتي شوية الدراري كبروا وكذا وكذا، وحنا خصنا الحلال. ولا تيدخل لها في هذا الشيء هذا، تيثبتها بهذا الشيء هذا. كما قلت لكم جاب الطلبه، الطلبة داروا هذه الفاتحه، داروا لي فاتحه، كلا وهذا وهذا. تيقول لها دابا راك انت مراتي، وهي تقول لي ولا بلاتي حتى نديروا كاغيطنا، انا متفق معاك، واه انا كانت شي ربح انا وياك، كان شي خسارة انا وياك. هو تيغطي عليها ديك بان انت تزوجت بي، كنتي مراتي وغتكوني مراتي وكذا وكذا، وتيحاول يبعدها من ديك الحانوت وكذا كذا. من بعد هما تيصابوها الحوانت اللي حدا راه تباعوا، هذيك العمارة تباعت، دابا غادي يفرقوها. وتيدوخ عليها، تيدوخ عليها، تيدوخ عليها. السيدة حسات بان السيد راه لاعب عليها وراه تيكذب عليها. قالتها لامها، قالت لامها هاد خينا راه ما تيقاش فيه، هاد خينا يمكن امو دار فليساتي، وانا زعما تما دابا شريت ليه طوموبيل، وهاد السيد دابا وليت تنقول ليه حتى الكاغيط نوض نديرو، ما بغاش يدير الكاغيط. دابا الكاغيط ولات تيتهرب ليا، هاد السيد ما بقيتش تيقى فيه. امها واحد النهار جلست معاها، قالت لي شوف اسيدي، بنتي ما بقاش تيقى فيك وهي ما تحشم منك، الصلاة على النبي، بغيتي بنتي غدير الكاغيط، ودوك الوراق ديال بنتي هما عندي، ديال الحانوت اللي شرات هما عندي، الله يعطيك الصحة، خصنا هاد الحانوت نديرو لحد. السيد صاف راسو تزير، وصاف راسو بانه كلا ديك الفلوس او خدا ديك الفلوس كما نقولوا ديال الحانوت. المراة ولات تطلب الكاغيط. هو علاش ما بغاش يتزوج بها؟ الله اعلم، لانه راه مطلق وحده ما عندهم على حمد لا محمد، وهذه عندها جوج ولاد. يمكن السيد بغى غير الطمع ديالها. اش دار؟ واحد النهار قال له ودي، هما تيمشيو للناظور، تيتقداو في الناظور، تيجيبوا السلعة من الناظور كما تيجيبوها من تطوان ومن الرينكون ومن ازا ومن السبته ومن مليليا. قال لها غادي نمشيو للناظور، عندي واحد السيد عنده شي فلوس تنسالها ليه تما، 21,000 درهم تنسالها ليه، خصنا نمشيو للناظور، منها نتقداو ومنها نجيبو ديك الفلوس نجيبوها، او نتقداو منها تا داكشي اللي خاصنا ونعمرو الطوموبيل وندخلو في حالنا. قالت ليه واخا، قالت لي واخا. ومشاو للناظور، مشاو للناظور وتقداو وثبتها وخلاها في واحد المكان وغبر عليها في الناظور. وجا وقال لي هذاك السيد راه عطاني غير شي حاجه، عطاني غير شي 5000 درهم، وقال لي اخرى غنصيفط لك بالبوسطه، وراه راجل معقول وكذا وكذا، نزيدو نتقداو منها. زادو تقداو منها وداك الشيء وهذا وهذا، وطاح الليل وقالت لي نباتو، قال لي لا نمشيو عندي الشغل. يا كنتي تتسوقي شي حاجه، سايقه شي طوموبيل عيانه، طلعت غير طلعي حدايا نعسي، خليني انا شاد الطريق. صافي غنمشيو بالليل. خرجوا معطلين في الليل، خرجوا من الناظور مع 9 الليل ايام الشتاء، وبقاو جايين في الطريق. وتعرفوا طريق الناظور قبل ما تصلح، قبل ما توليك بحال دابا مزيانه، كان هي اكفس من اكفس الطرقات كانت في المغرب. باش من الناظور تدخل للداخل هنايا كانت مصيبة كحله، les virages والجبال والطرقان وداك الشيء. هو عارف اش تيدير ديك الليله، وبقى غادي وهزلها في واحد المكان خالي من السيارات، قليل فين تيدوزو. هو غادي في الطريق وتعرف فين تيمشي. غادي ندوزو من هنا، طريق قريبه، غندوزو من هنا نسرقوا الطريق، غندوزو من هنا. تدار واحد البلاصة خاليه، ودار بان الطوموبيل وقع فيها شي عطب، بقى تيحرك الطوموبيل. المراة ما تتعرفش تسوق، ما عرفاش داك اللعبة ديال ال vitesse ديال اللي يدير هات هات هكا، قال الطوموبيل فيها شي حاجه. حل الطوموبيل، هبط، حل ال capot، وجا المراة كيشد لها ال pull، ديري هادي هادي، كما تيدير هو في اعاده تمثيل الجريمه. غفلها بحال غتساعدو في داك العطب الميكانيكي، وهو يضربها بواحد الشاقور جابو معاها، وهو يقتل المراة طراف. ضربها، حيد الذهب اللي في يديها وداك الشيء، عرف بان قتلها، متاكد منها، وخدا الفلوس، خدا داك الشيء، ركب في طوموبيلتو، زاد في حالاته، خلاها في الخلا، في الخلا، في واحد البلاصة ما بعيدة على الطريق الوطنيه، رماها وجا في حالته، جا في حالته، جا في حالته. الصباح مشى عند امها، قال لها السلام عليكم. السلام، بخير، لاباس؟ بخير. فلانه ما جاتش؟ قالت لي لا، انا مشيت معاك، انا مشيت معايا، ياك قلتي لي غتمشي انت وياها وكذا. لا ما مشيتش، لا داك النهار وصلتها غير الكار، لا ما مشيتش انا كان عندي شغل هنايا. قلت لها كان عندي شغل، قالت لي تدخلي شغلك. لا ما مشيتش. ودابا زاد الدري جا والكار جا وهي ما جاتش، ما عرفت، ما كان خبر عليها، ما كاين هادي ما كاين ديك، ما تتجاوب، ما تا شي حاجه، ما هادي ما هاديك. قالت لي واه وانا قلت زعما جيت لا، عيطت لواحد السيد تما، تعرف داك التليفون fixe اللي كان، قال عيط لصاحبي تما بالتليفون وقلت له ودي شوف راه كذا كذا. قال لي راه ما جاتش. ولا ما جات؟ قالت لي ما جاتش. ما جاتش. وقعدنا نتسناو غدا، نتسناو النهار الاول، النهار الثاني، النهار الثالث. المراة قالت لها سيدي انا خصنا نديكلاريو، المراة فين هي؟ قال ديكلاريت انا عند البوليس، راه قالوا لي جيب التصويره ديالها. مشيت ديكلاريت وغنمشي لهي لتطوان ديكلاري ومشي لناظور ديكلاري. عطيني التصاور ديال السيده. خدا التصاور، قال لها ديكلاريت انا عند البوليس، صافي انا غنمشي نقلب عليها. مشى غبر السيد، غبر واحد السيمانة ما تيطل ما والو. المراة مشات عند واحد السيد جارها، وداك السيد خدام في المخزن، وعاودت ليه. قال لها فين ديكلارا هو؟ قالت لها ديكلارا هنا في ال commissariat. قال لي يلاه معايا. مشى السيد تيسول هاد ال commissariat، تيسول هنا وهنا، السيد ما ديكلاراش. السيدة ما كاينش déclaration، ما كاينش البحث في فائدة العائله. قال هاد السيد هذا واش شتي مزوج بها؟ قالت لي لا سيدي، بغا يتزوج بها وكذا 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 وكذا، وراه عاطيها واحد الفلوس. عاودت ليه كل شيء، عاطيها واحد الحانوت في مراكش وعاطيها كذا كذا، وخدت الفلوس ديال راجلها الله يرحمه ديال الدية وحدت كذا كذا. وقال لها تخينا هذا من جي ولي نتلاقى به، الا جا عندك نتلاقى به. قالت لي واخا. هذاك السيد تيطلع على المراة مرة مره، تيدخل عندك داك اللي قلت لكم هو في البوليس، نقول حدا في المخزن في البوليس، تيمشي عندها تيقول لها جا داك السيد؟ ما جاش سيدي. المراة ولاو الجيران تيدخلوا عندها كنازه في الدار، هو ما كاين شيء. ديك المراة ما عرفاش مراكش فين كان، فين ساكن، هي عمرها مشات معاه لمراكش، ما عرفاش شي طريقه ديال الاتصال به، ما عرفاش. بنتها هي اللي عارفه كل شيء. السيدة ما جاش، قالت السيد ما جاش، هاد السيد هذا راه ياك ما دار في بنتي شي حاجه. السيد هز السيدة وداها عند السيد وكيل الملك، قال سيدي واحد السيدة كيفاش كيفاش كيفاش، السيدة disparue، السيدة ما كاينه شيء. تيتفاجئوا في ذاك اخر ديال ذاك الاسبوع فاش كانوا تيقلبوا على ديك المراة، تيتفاجئوا بالدرك الملكي جاو عند مراتها للدار. جاو عندها تيقول لها بنتك مقتوله في طريق الناظور، واللي قتلها ضربها الراس كذا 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 كذا، مقتوله. حنا من خلال البصمات ديالها عرفنا بان بنتك. دابا غتمشي معنا نوريوك البنت وتشوفيها، وديك الساعة يفرج الله. مشات معها هي ومشى معها واحد ولدها عيطت عليه، ومشى معاهم داك البوليسي. مشاو مع الجدرميه وشافوا البنت وقالت لهم هذه هي بنتي، وقال راه مضروبة. قالت لها سيدي انا ما كاينش اللي قتل لي بنتي وضربها. هذاك خينا قال لي انا غادي بنتك الناظور، ولا قال لي جات تدخل تقول لي واش باقا ما جاتش؟ قال لي ما مشيتش معاها، قلت ما مشيتش معاها. دابا سيدي تقول انا ديكلاريت، ما ديكلاراش، ولا هو le suspect numéro 1، هو اللي مشكوك فيه رقم واحد. هنا بقى البحث عليه. القضية دخلت فيها الشرطة القضائية ديال المدينه، تعليمات ديال السيد الوكيل العام، مساعدة في البحث باش التعرف. خذوا هذه المراة هذه وسولوها وسولوا جيرانها وشوفوا اي واحد تيبيع داكشي ديال ال contrebande باش تعرفوا شكون هو هذا السيد. الشرطة خدمت الدور ديالها، خدمت الدور ديالها مزيان، وانتقلوا هنا وهنا وهنا وهنا، واستطاعوا يتعرفوا على داك السيد من خلال دوك الباعه اللي تيبيعوا في ذاك الميدان، اللي بديك التجارة ديال ال contrebande. عرفوا، قال هذيك راه سميتو فلان، هو نيت في مراكش، واش تيدير واش سميتو معروف كذا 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 كذا. البحث طلب تقريبا واحد 10 ايام ولقاو القبض على المعني بالامر وجابوه، جابوه الى مدينة سالا. جابوه تيقول انا كنت غادي معها الناظور، ديك الساعة غادي معها الناظور، وانا ما مشيتش وهي مشات وانا ما مشيت شيء. ها مزيان، انت قلتي ديكلاريتي النفس، لا قلتي لامها قلتي ديكلاريتي. اه ديكلاريتي سيدي، ديكلاريتي، اه ديكلاريت، ديت التصاور ديالو ديكلاريت. يلا نقول فين؟ في ال commissariat هذا اللي هنا. مشى لل commissariat، قال ما ديكلاريتي، انت كذاب. قلتي لما غادي نمشي لتطوان وغنمشي للناظور وغنديكلاري تما عاوتاني، ديكلاريتي. Bon، هذه من جهه. نهضروا على القضية ديال الحانوت اللي شريتي، اللي خديتي من عندها تقريبا 30 مليون ديال الحانوت اللي شريتي، وبان الاوراق الوثائق اللي عطيتيها وداك الشيء وهذا وهذا، حسب المعطيات اللي عطاتنا امها. امها قالت لهم ها الاوراق ديال الحال داكشي، تلقاو داكشي كذوب في كذوب، غير كذوب. شي كاتب عمومي معمر داكشي وهي ثانيه. هادشي كلشي درتي انت. شكون هو الكاتب العمومي هذا؟ هاد الكاتب العمومي شكون هو اللي كتب لك هادشي هذا؟ غتجيبوا لينا. جابوا الكاتب العمومي، جاب الكاتب العمومي، قال لك انا جاب لي واحد الورقه، قال لي هادشي اللي لينا نقلوا لي هنا ونقلتوا ليه. انا ما شفت مرا، ما شفت شي حاجه، عطاني داكشي مكتوب بستيلو، نقلته له انا ب la machine. يلا نمشيو لمراكش، شوف داكشي اللي شرات السيده. السيدة شرات، والسي امها تقول بانه كنت تشكروا داك السيد اللي باع وشرا معكم، وداك السيد جا ورينا السيد اللي جا عندكم هنا سلا ودخل عند المراة وتعشى وبات عندكم، اللي هو المالك ديال المحل اللي باع لك. شكون هو السيد هذا؟ هذا السيد ما غنطلقوش منه، لان تبين بانه كلشي كله كذوب، ما كاين لا بيع لا شرا لا هادي لا ديك، وراه غتخربيق. انا مرا مسكينه ما قاريش، تليتي عليها وجبتي كاتب عمومي تيكتب لك. السيد اللي جا تيثبت المراة اللي تقول لك هذا هو اللي خدا الفلوس وكذا، جبدوا لينا، زيروه وجابوا واحد خينا، قال ما ودي انا هذا السيد جا عندي قال لي تعاوني في واحد ال bricole وعاونتو. انا ما عنديش، انا فين عندي شي حانوت ولا عندي شي حاجه؟ واش عندي؟ قال لي المهم دير راسك انت من واحد الحانوت، راه بغى يخربق شي تخربيقه. عطاني 5000 درهم ومشيت معاه وقلت للسيده، قال لي لبس مزيان، لبس مزيان، وهزيت واحد ال cartable وقلت انا هو مول العمارة وانا هو، راه هو اللي قال لي دير هذا السينما، ودرت معاه السينما وصافي. اما انا ما داخل في هذا الشيء، ما انا دور معايا، مشيت في حالاتي. تناود باب الله تانا صافي، ها تنظر من لهنا. اذا جاب صاحبه اللي مع العصابه، جاب كاتب عمومي. كاتب عمومي تيقول بانه قال لي كتب، كتبت هذا. تبين بانه ما كاين لا حانوت لا مولي، ما كاين حتى شي حاجه. ديك المراة مسكينه ما دارت معاه والو. الغلطة اللي دارت انها تاقت فيه، تاقت فيه وتاقت فيه، بدات تشوف مع حتى الزواج ولا تشوف مع بزاف د الحوايج والحانوت مراكش وكذا، ما كاين حتى زفته. تقدم المحكمه، تقدم الجميع للمحكمة وتحكم هو بالمؤبد، وصاحبه تحكم ب10 سنين، ذاك اللي عاونو في العمليه. داك الكاتب خرج في حالته. هنا اللي بغيت نقول هنايا، هاد المراة كتب عليها الله هادشي، ياك كتاب الله، طاحت مع تخيله. هو ما كانش مجرم، هو كان بيع شري لان ما عندوش السوابق، حتى هو تيبيع ال contrebande داكشي، ولكن لقى مرا غبية عندها الفلوس وديال الراجل وكذا كذا، واستغل داك الغباء ديالها، واستغل داك الغباء ديالها. تخيلوا كون مثلا ما كذبش عليها، كانوا يديروا حانوت بصح ويبيعوا ويشريوا، وهي مرا capable و capable، كون زادوا القدام. ولكن هو في داخله شيطان دار لي هذا الشيء هذا. وانا علاش جبت لكم الحديث في الاول؟ خلي هذه الجريمة وقتلها ومشى للحبس. وراه نشوف هدرت انا كل حلقة تندو منها واحد النقطه، واحد الافاده، واحد الافاده. الافادة اللي قلت لكم في الاول هو ديال الواحد يوري لمرتو حرفته. موظف، عرف مرتك على حرفتك مزيان، على اللي خدامين معاك، على كذا، على كذا، على كذا. قول ليها بيع وشري، قول لمرتك البيع والشراء ديالك كيفاش داير. ربما نموت، ديما قول لها والدنيا زمان نموت، الدنيا والزمان نموت، الدنيا والزمان نموت، ها حسابي فين كاين، الدنيا والزمان نموت، ها البنكه ديال فين كاينه، الدنيا والزمان نموت. لا هي لا اللي عنده ثقة في ولادو يقول لها الكود ديالي ديال la carte ديالي ديال la banque. شحال من واحد دابا عنده كارت ديال البنك؟ شحال من واحد تيموت، حادثه تسير وتناخذوا حنا وراقي ونجيبهم، ولا تقتلوا شي حاجة وتنجيبوا وتلقاو فيها carte bancaire، la carte bancaire، carte guichet. تنقول لهم راه هاد ال carte guichet ديال راجلك. لا علم بالله سيدي هنا بنك هو ما عرفت سيدي، هذا الشعبي، بنك الشعبي. وتما تيقول لي ديال البنك نحط الفلوس غادي البنك نجيب فلوس، شحال الكود ديالو؟ والعلم بالله سيدي، كلشي الله سيدي، الله علم الله. ما تلقى حتى باش تكفنو، حتى باش تخرج شي حاجة تكفنو ما تلقاش. راه مشات ديك العقلية ديال بكري ديال المراة ما خصها تعرف حتى حاجه، المراة ما تعرف حتى حاجه. شي وحدين تيتباهاو، شتي المراة والله ما تعرفاش بجيبي، شتي المراة والله ما تعرفني علاش تنعس، والله المراة ما تعرف. هذاك التخربيق. مراتك اليوم عندك فيها ثقة ودرتي الولاد ووريها كل شيء، وريها كل شيء، وربما تموت تلقاها كاينه موجوده، تسد الحانوت وتدير هذه وتحل الحانوت وتفعل وتتصل وكذا وكذا. على الاقل حشومه كنا تلقاو الراجل تيموت مسكين بحادثة او تقتل او شي حاجه، وتقول مراته فين خدام؟ تتقول لي في البلدية مع موالين البلديه. تشطب لا في البلدية الداخل. فين خدام؟ من البيرو؟ الله اعلم فين خدام. في ال commissariat كما قلت لكم في الاول، هنا فاش في ال commissariat؟ فين؟ في la PJ، في ال RG. والله اعلم سيدي، ما عرفت، كلشي الله اعلم، كلشي الله اعلم. والله انت تتبقى فيك وتتعصب عليها، تقول انت ما عارفه والو، وما كان تيوريني والو، ما كان تيوريني والو. وكان الرجال اللي تيفتخروا بهذه، ما نوريها والو، وهذه غلط.